السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء المرسلين نبينا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقال تعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. أيها الإخوة، إن الله تبارك وتعالى أمر المسلمين بمجاهدة النفس على لزوم الطاعات والانقياد وعلى البعد عن المعاصي والذنوب، فقال جل وعلا: وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين. والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم يقول: المجاهد وجاهد نفسه في طاعة الله، ففي ذلك دليل على أن جهاد النفس والطاعات والعبادات هو من أفضل الأعمال. فلهذا قال رسول صلى الله عليه وسلم لأصحابه حينما رجعوا من إحدى الغزوات: قدمتم خير مقدم، قدمتم من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. أحبتي في الله، إن مجاهدة النفس وإصلاح القلب واجب وضروري لكل إنسان، لأن الله تبارك وتعالى قد علق الفوز والفلاح بتزكية النفوس وتطهير القلوب، وجعل الخيبة والخسران في تشفيه النفس بالمعاصي والذنوب. فقال تعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وقال تعالى: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. فعلينا أيها الإخوة أن نفكر في تزكية نفوسنا وإصلاح قلوبنا. أخيرا أدعو الله أن يجعلنا من عباده المجاهدين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.